كلنا نعرف أن قدرة نيتيرو متعلقة قليلا بالوقت بسبب سرعة ضرباته. بفضل تدريب التأمل الذي قام به نيتيرو استطاع اختراق سرعة الصوت، بل وصل لمستوى يمكنه من أن يضرب آلاف الضربات في وقت قصير للغاية. ميرويم وبيتو أحسوا أن الوقت توقف وهم يتلقون هجوم نيتيرو، فعندما ترى أن تسردينيتش هو الآخر قدرته تتعلق بالوقت بشكل مباشر، تقتنع أن كل الدلائل تتجه لكون تسردينيتش هو حفيد نيتيرو وابن بيوند. في الفصل 394 علمنا أنه في فترة وجود تسردينيتش في الأكاديمية العسكرية وقعت له حادثة مع أحد زملائه. تسردينيتش كان يتعالى في الأكاديمية بسبب كونه أمير، فزميله أخبره أنه إن أراد أن يتعالى فقط بسبب منصبه فعلى الأقل يحقق أرقاما تشفع له هذا التعالي. تسردينيتش آنذاك حبس نفسه في غرفته وظل يتدرب بلا طعام أو نوم إلى أن حطم الرقم القياسي للأكاديمية العسكرية في تمرين تفكيك وتجميع المسدس، ثم بعد ذلك أطلق النار على زميله هذا كرد على كلامه. من هنا تحس أن تسردينيتش يشبه نيتيرو من ناحية معينة. نيتيرو هو الآخر كان يعرف بهذا النوع من التدريب لزيادة قوته، هو الآخر كان يكره الخسارة، وهو الآخر كان يتمنى فقط شخص يستطيع قتاله رجلا لرجل. في الفصل 404 استطاع تسردينيتش أن يدخل في طور الزيتسو في 3 ثواني. هذا الأمر أرعب حارسه سالكوف، لكن تسردينيتش لم يكن سعيدا، بل بالعكس كان غاضبا، وقال لسالكوف: هل تعرف صاحب مقولة تطوير المرء لمستواه ليس مصعدا بل سلم؟ في الحقيقة أنا أشعر ببعض الإحباط لعدم تحسن توقيتي، لكني لا أظن أن التفاؤل وحده سيساعدني، فحاجز الثانية الواحدة في مستوى آخر كليا ربما يستغرقني 7 أو 10 أيام، بل ربما أسبوعان في أسوأ الأحوال. ثم بعدها قال بنبرة مهووسة وغاضبة: سأتجاوزه، سأحطمه. آنذاك الحارس سالكوف فهم لما الأمير تسردينيتش متميز ويستطيع تعلم الأمور بسرعة، بحيث قال: كثافة وقت تسردينيتش مختلفة تماما عن عامة الناس. الفرق بيننا وبين الأمير شاسع في تقديرنا لوقتنا وللأعمال التي نستطيع إنجازها في مدة معينة. وهذا أيضا قد تستطيع أن تقول عليه أنه تلميح من توغاشي على أن تسردينيتش هو حفيد نيتيرو. ومع الفريمات التي يعطيها لك توغاشي والتشابه الواضح والشبه الواضح الذي يظهر بين الشخصيتين، يصبح الأمر مؤكدا. فلماذا يا سايكو تقول أن تسردينيتش قد لا يكون ابن نيتيرو وحفيد بيوند وأنت ترى كل هذه التلميحات الواضحة؟ في الحقيقة وقد تستغربون من الأمر، ولكن رأيي يتجاوز حتى تسردينيتش، ولا أظن أن بيوند يمتلك أصلا ابنا بين الأمراء. لكن دعنا نركز على جزئية تسردينيتش ثم ننتقل إلى فكرة الأمراء الأخرى. في إنجلترا القديمة كان اللصوص كثيرا ما يطاردون من طرف الكلاب المدربة على تتبع الرائحة. هذه الكلاب كانت تتتبع أثرهم بدقة شديدة حتى ولو حاولوا الاختباء والهروب من هذه الملاحقات. بسبب هذا لجأ بعض اللصوص إلى حيلة ماكرة، كانوا يحملون معهم سمك الرنجة المدخن، وهو سمك ذو رائحة قوية للغاية. عندما يشعرون أن الكلاب قريبة منهم وعلى وشك أن تصل لهم، يسحبون السمك على الطريق أو يرمونه في اتجاه آخر، فتنجذب الكلاب إلى الرائحة القوية تاركة الأثر الأصلي وراءها. من هنا ولد مصطلح الرنجة الحمراء كرمز لأي وسيلة تستخدم لتضليل الخصم أو صرف الانتباه. وبعد ذلك دخل هذا المصطلح إلى الأدب والقصص البوليسية كأداة سردية، حيث يضع الكاتب أحيانا أثرا كاذبا يجعل القارئ يعتقد شيئا خاطئا بينما الحقيقة مخفية في مكان آخر. وما حدث معنا في سالفة هيسوكا وبونولينوف خير مثال. في الفصل 392 كنا نظن أن الذي ظهر هو هيسوكا، كل الدلائل كانت تشير إلى أن ذلك هو هيسوكا، سواء طريقة حديثه، أسلوبه، أو حتى الأورا التي تميزه. زد على ذلك تأكيد لينيتش أن هذا هو هيسوكا بقدرتها. توغاشي هنا جرك باستخدام الرنجة الحمراء، لكن لاحقا نكتشف أن هذا ليس
هيسوكا بل المومياء. نفس الأمر مع موضوع تساردينيتش، وهل هو ابن بيوند فعلا؟ توغاشي يجرك ويعتمد إظهار لك بعض الأشياء الواضحة جدا رغم أن هذا ليس من طبعه. إن ركزت مع تساردينيتش وأيقنت أنه هو ابن بيوند ستحس بنفسك ذلك المحقق البارع الذي اكتشف شيئا مهما للغاية، بينما الحقيقة موجودة في مكان آخر، وهذه فقط رينجة حمراء من توغاشي. عندما نشرت هذه الفصول كنت أرى أغلب الفانز على تويتر يقولون أن تساردينيتش هو ابن بيوند، لكن بالنسبة لي في اللحظة التي أظهر فيها توغاشي التشابه الكبير بهذه السهولة، لا، قلت العكس تماما. حتى لو كان هناك ابن لبيوند بين الأمراء فمستحيل أن يكون تساردينيتش. أعرف توغاشي جيدا، كما قلت أحد أهم الأسباب التي جعلتني أحب قصته هو أنه شخص لا يمكن التنبؤ بأحداثه، هو شخص لا يسلك المسار التقليدي. مثلا في موضوع ظهور هيسوكا، أنا من الناس التي وقعت في الفخ بسبب قدرة لينيتش، لكن الكثير كان يقول أن هذا ليس هيسوكا وربما يكون إيلومي متنكر. الجزئية هنا التي أكدت ونفت هي قدرة لينيتش، لكن الأساس لما قال البعض أن هذا ربما يكون إيلومي لأنهم يعرفون أن أسلوب توغاشي ليس بهذه البساطة، فهو لا يحرق أوراقه المهمة بهذه البساطة. الفصل 401 كان أحد أفضل فصول حرب الخلافة، لأننا اكتشفنا أن لونغي ابنة بيوند، وهذا الفصل خطط له بدقة. لكن إن كانت تساردينيتش هو ابن بيوند فيجب أن يكون الأمر في مستوى حدث لونغي بل وأكثر، لأنه في ميزان الشخصية من حيث أهميتها ودورها في القصة تساردينيتش أعلى مرتبة من لونغي بكثير. فصعب أن أتقبل بهذه السهولة أن لونغي أخذت كل هذه السرية والتخطيط في الحدث، بينما تساردينيتش قدم لنا على طبق من ذهب، إلا في حالات نادرة متعلقة بالسرد. توغاشي دائما يفاجئون بترك السيناريوهات المتوقعة والمشي عكس التيار. مثال كورولو وهيسوكا مثلا كان من الممكن أن يحدث في أرك اليوركشير، لكن فجأة قدمه توغاشي كمفاجأة في منتصف التجهيز لرحلة القارة المظلمة. غون أراد أن يصطاد والده، وفي كل أرك كنا نقول أن نهاية هانتر ستأتي مع هذا الهدف، لكن اللقاء كان مختلفا تماما عما تخيلنا، وحتى قد تستطيع أن تقول أن غون فشل في هذا الهدف. فبخلاصة هذا هو سبب اعتقادي أن تساردينيتش ليس ابن بيوند. فماذا عن فكرة أن بيوند لا يمتلك أي ابن في صف الأمراء؟ قبل أن أبدأ أريد توضيح شيء، يبقى ما أقول هو رأيي الشخصي انطلاقا من تحليل الأمر، وهذا الرأي لا ألزم به أحدا، ومساحة النقاش ستبقى مفتوحة، وحتى قد أقول لك أنني قد أكون مخطئ. بالنسبة لي لا أظن أن بيوند أساسا يمتلك ابنا بين الأمراء، لكن هذا قد يكون أقل قليلا من مسألة تساردينيتش. صحيح أنني شبه متأكد أن تساردينيتش ليس ابن بيوند، لكن لا أستطيع ضمان نفس الشيء بالنسبة لبقية الأمراء. سأشرح وجهة نظري في آخر الفيديو، أما الآن لنمشي مع رأي الأغلبية. من هو ابن بيوند بين الأمراء المتبقين؟ إن استبعدنا الأمراء الميتين وتساردينيتش وبنيامين وزانغلي، فسيبقى لنا 8 أمراء. أكبر اسم مشتبه به بين الفاز هو الأميرة وابل. الأغلب يمشي مع نظرية أن وابل هي بنت بيوند، والملكة أوتيو هي عشيقة بيوند، لكن تم مسح ذاكرتها كي لا تكتشف، وهذا أحد أسباب أن أتباع باريستون مثل بيل والبقية كانوا ضمن طاقم حراسها. والبعض أيضا يمشي مع فكرة أن حتى الأغلبية الصامتة هي من جنود بيوند، ولهذا هاجمت الغرفة 1014 وقضت على كل الجواسيس. ولكي نحلل هذه النظرية نحتاج أصلا إلى فهم دافع بيوند من كل هذا. لماذا وضع بيوند ابنا بين الأمراء؟ ما هدفه من هذا؟ ألم يكن هدفه هو القارة المظلمة؟ ماذا سيستفيد إن أصبح ابنه ملكا لكاكي؟ هدف بيوند صعب أن تحدده نظرا لأن الأدلة قليلة، لكن هناك أفكار رئيسية تطرح. أولها هي نظرية لونغي التي تقول أن بيوند يريد التحكم في كاكين، وطبعا لن يستطيع فعل ذلك لو كان مثلا ابن مثل تساردينيتش أو أحد الأمراء الكبار ابنه، لأنهم لن يرضخوا له حتى لو علموا بالحقيقة. لذا الأصح أن يتجه لآخر العنقود ويسيطر على كاكين من خلال وابل. أستطيع أن أقول أن هذا الهدف ضعيف نوعا ما، أو هناك جزء كبير منه غير واضح، لأنه لو كان هدفك هو حكم كاكين وأنت تخطط للأمر منذ 50 عام فستكون هناك مخاطرة بأخذ آخر الأمراء. الأمر أشبه بأنك ستتحرك في آخر الدقائق، وهذا أمر عالي الخطورة وصعب تحقيقه. تخيل أنك بيوند وتنتظر أن يتبقى أمير أخير لتبني خطتك التي سهرت عليها عقودا طويلة، ولكنك لست أنت من يتحكم في زواج الملك ناسوبي. نعم، الملك قد يقوم بهذه الخطوة حتى قبل أن يدرك بيوند،
أمر مشبوه قليلا. ثم هناك نقطة أخرى، قبل أن توقع لونغ العقد مع كورابيكا أخبرت أن هدفها من كل هذا أو دافعها الحقيقي من كل هذا هو قتل أي ذرية لبيوند بين الأمراء. ولو مشت بنا الأحداث مستقبلا إلى كون الأميرة وابل هي ابنة بيوند فسيكون الأمر معقدا جدا. نعم الأمر ليس مستبعد، ولكن سيناريو أن كورابيكا سيوقع عقدا مع لونغ ونهايته أن لونغ ستحاول قتل وابل لا أظنه صحيح. لونغ قالت في الفصل 401 أن والدها بيوند لو صارحها بكل شيء حتى لو كان سيضحي بها لما اتخذت هذا القرار. ثم خرجت من الغرفة وهي تبكي. من هذا الحدث سهل علينا أن نتوقع أن هناك قصة درامية ستقع مستقبلا بين لونغ وبيوند. قد يكون الأمر مثل كيلوا وإيلومي أو ميرويم وكوموغي، وقد لا يأخذ ذلك الحيز الكبير في القصة. لهذا نرى أن اتجاه هذا الحدث لن يذهب ضد الأميرة وابل ومحاولة قتلها. وطبعا ضروري أن أقول أن كل هذا مجرد توقع وتحليل بناء على ملاحظة أسلوب توغاشي وليس شيئا مؤكد. فكرة أن بيوند وضع ذريته وسط الأمراء غريبة قليلا، فبيوند يعرف أن هذه حرب خلافة وهذا الأمير سيتعرض لهجوم أكيد من جواسيس الملكات وحراس الأمراء الآخرين. إذن لابد له من وضع شخص ماهر أو أشخاص لحماية هذا الأمير من الأخطار القادمة. لكن الأميرة وابل لا تبدو لي صراحة محمية، خصوصا أن أتباع باريستون من الصيادين لم يكونوا بتلك القوة وتم الإطاحة بهم بسرعة. وصحيح أن الأغلبية الصامتة قد قتلت كل الحراس الجواسيس، لكن هذا لم يفيد الأميرة وكورابيكا كثيرا، بل وجد نفسه في موقف ضعف بسبب نقص الحراس والمعلومات. باختصار ما أحاول قوله هو أنه لولا كورابيكا لكانت الأميرة وابل ماتت من زمان، وكورابيكا طبعا عنصر خارج من خطة بيوند، إلا لو كان مثلا بيوند يمتلك التحفة الأثرية الريشة 0.08 التي عند إنس زانغويل في أنمي لورد الغوامض. في تلك الحالة أنا متفق. لذا بالنسبة لي كون وابل هي ابنة بيوند ضعيفة جدا. حتى عندما أفكر في أسماء أكثر ملائمة أجد بعض القطع الناقصة في الأحجية. على سبيل المثال الأمير الثالث مريم تنطبق عليه بعض الصفات التي تجعلك تشك أنه ابن بيوند، فمثلا من السهل التحكم به، وأمه من النوع الذي يمكن أن يكون على علاقة مع بيوند، لكن قدرة وحشه التي نقلته لبعد آخر شيء طبعا لن يدخل في خطة بيوند. هناك فراغات في النظرية. بنظري إن كان هناك ابن لبيوند بين الأمراء فأرجح أن هذا الأمير يجب أن يكون نوعا ما بالغ، وبيوند قد أخبره في طفولته أنه مثلا ابنه وشرح له خطته، ومن هنا تم عمل اتفاقية أو خطة أو تقارب بين الشخصيتين. الشخص الذي يأتي في بالي هو الأمير السابع لوزاروس، دعوني أخبركم لماذا. في الفصل 392 عندما نزل الأمير الثالث تشانغلي إلى عند أبيه أونيور قال شيئا مهما، أو لمح أن ناسوبي فاز في حرب الخلافة لأنه انتظر وكان آخر من يتحرك. عندما قرأت هذا الحوار أول مرة استيقظ مجددا الشك الذي كنت أحمله لأحد الأمراء. الأمير الذي لا يهتم بملابسه رغم أنه أمير، الأمير الذي لم يتحرك أبدا في حرب الخلافة، الأمير الذي رغم أنه أمير متدني الدرجة إلا أنه يحظى بدعم أحد عائلات المافيا، والأمير الذي قدرة وحش خاصته غريبة ولا تتماشى مع شخصيته. سأقول هذا وأكرره كثيرا في فيديوهاتي إلى أن تحفظوها. قدرة وحوش نين الأمراء تأتي من شخصيته. الأميرة الثانية كاميليا متعجرفة متقدرسة تريد التحكم في الجميع، قدرة وحشها تلاعب. الأميرة الخامسة طبيبة عالمة ووحش النين الخاص بها محول يستطيع تركيب مختلف المواد الكيميائية في جسده. إذن ماذا ستكون قدرة وحش نين لأمير كسول لا يتحرك ولا يولي لحرب الخلافة ذلك الاهتمام الكبير وفقط يدخن الحشيش؟ لكن ما قدمه توغاشي شيء مختلف. قدرة وحش الأمير السابع عبارة عن حيلة، عبارة عن فخ، عبارة عن خدعة، عبارة عن مكر، وهذا نوعا ما غريب لأن الأمير لوزاروس أظهر لنا جانبا طيبا من شخصيته عبر حديثه مع باش وعن تقنين الحشيش ومحاولة علاج المدمنين. إذن هل يمكن أن شخصية الأمير السابع التي رأيناها مزيفة وهو يخفي شيئا أكبر في جعبته، وهو أيضا ابن لبيوند ويعرف هذا وينتظر فقط حركة من والده؟ من مدة وعلى أجد الأمير السابع لوزاروس شخصية غامضة وينتابني الشك فيها، وكما العادة قد أكون أبالغ في الأمر وقد يكون هذا فقط من تفكيري الزائد، والأمير لوزاروس شخص طبيعي. نأتي الآن للجزئية المتعلقة بلماذا لا أظن أن هناك ابن لبيوند بين الأمراء. في البداية يجب أن نعرف أن لونغ قالت أن بيوند الذي ابن بين الأمراء
كتكهن وليس كشيء مؤكد. قالت لكورابيكا بالحرف الواحد: سيوفى شرط القدرة بينهم حتى لو خاب توقعها ولم يكن بين الأمراء أبناء لبيوند. هذا الحوار لن يكتبه توكاشي بهذه البساطة، ونوعا ما أحسه إخلاء بالمسؤولية نحو المتابع لو ظهر مستقبلا أن توقعها خاطئ. لذا لو أضفت كل الحجج التي أعطيتك إياها سابقا، إضافة إلى غياب هدف بيوند الحقيقي وراء فعلته، ربما تتخذون نفس رأيي. لما خرج الفصل 401 لأول مرة لم أستطع إيجاد هدف حقيقي سينفع بيوند من كل هذا، لأن بيوند هدفه الأول والأخير هو القارة، وحرب الخلافة والأمراء وكل هذه الجلبة التي توجد في السفينة ليست سوى شيء أو وسيلة لبيوند من أجل الذهاب لها والنجاح في استكشاف القارة. لذا هدف بسيط كالسيطرة على كاكين لا تبدو لي منطقية. حتى فكرة أن الهدف من هذه السيطرة هو ضمان بقاء رحلات القارة المظلمة وعدم منعها لم تكن تبدو لي كفكرة جيدة، لأنه من الواضح أن الرحلات ستستمر في ظل خطة بيوند في الضغط على الفي 5 وتشكيل الفي 6 بعد انضمام كاكين. لكن مع ظهور الكنوز المقدسة في الفصول السابقة بدأت أفكر أن هذه الكنوز قد تكون حقا هدفا جيدا لبيوند يمكنه من رفع قوته والمساعدة ضد وحوش القارة المظلمة وكوارثها. توغاشي عندما أظهر لنا هذه الكنوز فتح بابا جديدا لقتال النين. الأمر صار يشبه الأسلحة الملعونة في مانجا جوجوتسو كايزن. سابقا كنا نرى الأسلحة في قتالات النين إما كتجسيد كما مع سلاح كايت وكورابيكا، أو كوسيلة داعمة كما يفعل نوبوناغا مع سيفه وكيلوا مع اليويو. لكن أن يكون السلاح بحد ذاته مشبعا بالنين بطقوس غريبة قديمة، هذا شيء سنراه مستقبلا بشكل كبير. بالطبع البعض سيتساءل: هل هذه الكنوز أصلا يمكن أن تستخدم في القتال أو كوسيلة للقتال، أو هل يستطيع استعمالها أحد غير المشاركين في حرب الخلافة، أم أن من يحق له استعمال هذه الكنوز أو الأسلحة هو الناجي الأخير من حرب الخلافة؟ ولهذا بيوند قام بكل هذا. よく殴ってくれた。キツネグマが子育てする時期に الكثير يقول أن قدرة اللعنة خاصة ببيوند وأن بيوند هو مالكها، وأرى أن هذا الأمر غير صحيح. قدرة اللعنة هذه تستطيع أن تقول أنها لا تناسب بيوند. من بين رحلات القارة المظلمة المسجلة، الرحلة الوحيدة التي تستطيع أن تقول أنها شبه ناجحة هي رحلة بيوند عندما كان على وشك أن يحضر النبتة ميتاليون، لولا أن طاقمه أضاع الطريق وزبلت النبتة. من الواضح أن بيوند لديه قدرة هجومية ودفاعية ومهارات كبيرة في استخدام النين ليقوم بكل هذا، وقدرة اللعنات هذه لا أظنها تناسب أجواء القتال المباشر. لذا من الأصح القول أن بيوند لديه شريك آخر وهو صاحب قدرة اللعنة. أعرف أن أغلبكم سيقول باريستون، وقد أتفق مع هذا، مع أن إحساسي يقول أن صاحب القدرة هو شخص آخر. طبعا لا تفهموني غلط، باريستون بروفايل ممتاز لقدرة اللعنة، حتى جيل لمحها، لأن باريستون لا يمتلك تلك القوى الجسدية الكبيرة. لذا إن كان هو صاحب القدرة وهو من سيفعلها ويلعن الأمراء المتبقين، لو زر الكارثة فعلا في يد المجنون باريستون فحتما الأحداث ستكون لا أدري ما أقول. بيوند طلب من كانزاي أن يحضر له شخصا كي يتحدث معه، وقد يكون هذا الشخص هو صاحب القدرة، أو قد يكون باريستون، أو ربما يكون ابنه من الأمراء إن كان موجود وخاب توقعي، أو ربما من يعلم قد تكون لونجي بنفسها. من الواضح أن هذا الموضوع لن يكشف إلا في أواخر حرب الخلافة. بنظركم هل بيوند لديه ابن بين الأمراء أم لا؟ سايكوديس.